الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بالجميع، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم راح نخدموا tablier de cuisine بمناسبة شهر رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. نحتاج هذا القماش تاع السرابت والقماش تاع دراوات ونحتاج ال peigne. هنا راني déjà فصلت القطعة تاع الطابلية، راح نمد لكم القياسات. voilà، العرض تاع الطابلي راح نديرو فيه 52 سنتيمتر، والطول تاعها راح ندير فيه 48 سنتيمتر. voilà، هذوك راح نطويها على اثنين. نجي في الاسفل تاع الطابليه، هنا راح نطلع ب10 سنتيم، ونفس الشيء ثاني هنا هكذا ب10 سنتيم، ونطلع في هذا ال coin ب4 أو 5 سنتيم، وندير هذا القوس. voilà، نجي ثاني هنايا راح ندخل ب4 سنتيم. هنا تحبوا تخلوها هكذا وديروها des pinces كيف كيف. ننزل ب12 سنتيم وندير هذا الانحناء. voilà، ودوك نقص هذا الزائد هذا. ها بعد ما فصلنا الطابليه، دوك راح نجيبو هذا القطعة هذه تاع الحزام. العرض تاعها فيه 8 سنتيمتر والطول تاعها 150 سنتيمتر. voilà، ونحتاجو ثاني قطعتين باش نخدمو بهم les poches تاع الطابليه، وزوج اخرين من القماش تاع الدروات. حنا نمروا مباشرة البنات، راح ندكم قياسات تاع les poches. نحتاج زوج قطع من القماش تاع ال torchon وزوج قطع من القماش تاع الدراوات. هنا العرض تاعهم فيه 19 سنتيم والطول تاعهم فيه 28 سنتيم. راح نحط هذو القطعتين فوق بعضهم او نطلع ب18 سنتيم. نزيد نعلمو المنتصف. voilà، من هذاك الخط هذا راح نرسم مثلث. بعد ما رسمت هذا المثلث دوك راح نقصو. voilà، دوك ثاني نزيد نحط هذو القطعتين ثاني تاع الدراوات ونحط عليهم هذه القطعة. ونشكلها نفس الشيء. هنا دوك نجيبو البنات هذاك ال pied، نحوشو به الطابليه. voilà، ونخيطو. هنا بعد ما خلصنا الخياطة ال pied، voilà، تحصلوا على une belle finition في الجهتين، voilà. شوفوا هنا البنات، انا حطيت القطعة تاع الدروات مع قطعه تاع السرابيت. احنا راح نثبتهم بالخياطه هكذا سائر دائر. نجي هنا برك في الوسط، هنا ما تخيطوهاش البنات. voilà، هنا راح نقلب هذه la poche ونجيبو المقص او طرنفيس باش نخرجو هذوك les coins، voilà، كيما هكذا. ودرك البنات شوفوا هنا راح نديرو خياطة هكذا. هنا البنات جبت الطبلية، راح نعلمو المنتصف باش نخيطو الحزام هكذا، نديرو علامة، voilà، ونزيد ثاني نجيب هذه القطعة تاع الحزام ثاني نطويها على اثنين باش نعلم النصف تاعها، voilà. نحط هكذا المنتصف مع المنتصف، voilà، نحكمو ب les épingles ونخيط. هنايا خلصنا خياطة الحزام، شوفوا كيف خرجت bien finie. دركا نجيبو هذوك les poches. هنا شوفوا البنات، عندكم الاختيار، تحبوا ديروهم في الجهة ال unie او في الجهة à carreaux. هنا عندكم الاختيار كيما تحبوا ديروا. نطوي برك هذا المثلث هكذا، ننزل هنا ب10 سنتيم وندخل هنا بحق 3 صباع هكذا ونحط هذوك les poches. تحبوا ديروهم هكذا. voilà، ونفس الشيء ثاني في الجهة الأخرى هكذاك، وديروا خياطة طبعا. أو تحبوا ديروهم في الجهة ال unie ثاني تخرج باهية، وتطوي هذا المثلث هكذا هكذا، يعني double face. شغل راهي هذه les poches double face، voilà. او ديروا واحدة بهذا الشكل والاخرى بالشكل الاخر، تخرج ثاني باهيه. شوفوا هنا البنات، قبل ما نخيطوا les poches نخيطوا هنايا هكذا باش نثبتوا هذا المثلث، ودركا نروح نخيطهم فوق المئزر هكذا، ونزيد نزينهم بهذو les boutons. Voilà، ونقول لكم السلامة، الى la prochaine vidéo ان شاء الله.